السلام عليكم يا شباب، إيه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير. ركز معايا في 7 اخطاء تقريبا كل مغترب في الامارات بيعملها، وانا متاكد انك بتعمل خطا او اتنين منهم على الاقل دلوقتي وانت مش واخد بالك. والاغرب بقى ان الاخطاء دي بتضيع عليك من 10 ل 15 الف درهم كل سنه وانت فاكر انها حاجه بسيطه. خليني اقول لك الحقيقه الكامله قبل ما تخسر كل ده. بس قبل ما نبدا ما تنساش تدعمني بالفيديو بلايك واشتراك في القناه، وتعالى اقول لك ايه الموضوع بالظبط. خلينا متفقين ان الامارات بلد الفرص، بس برضه هي بلد الخساره السهله. حرفيا خطوه غلط هنا هتكلفك مبلغ كبير قوي، انت ممكن تشتغل شهرين عشان تجيبه. والنهارده هنتكلم عن اخطر 7 قرارات غلط بيعملهم المغترب وبتسحب فلوس من جيبك وانت مش واخد بالك. تعال اقول لك بقى اول مشكله ايه. اول حاجه هي اختيار السكن الغلط اللي بياكل نص راتبك. اكبر غلط بيعملها الناس اول ما بتوصل الامارات بيدور على سكن قريب من الشغل وغالي مش مناسب لميزانيته. في ناس بتدفع ايجار 2500 درهم وهم مرتبهم 5000 درهم، بيدفع نص مرتبه في الايجار علشان في مكان غالي وقريب من الشغل، فهو عشان كده بيدفع المبلغ ده. لكن الحل انك تدور على سكن يكون قريب من المواصلات ويكون سكن نظيف وسعره ما يعديش مثلا 25% من دخلك، يعني في حدود مثلا ال 1200 درهم، وهتصرف مواصلات مثلا 400 درهم، يعني انت كده هتوفر في الشهر حوالي 900 درهم، يعني تقريبا 10000 درهم في السنه. مش لازم يكون السكن 5 ستارز، بس يكون مناسب ليك وتوفر لنفسك مبلغ منه كمان ويقضي الغرض. تاني خطأ معانا هتكلم عليه وهو انك تعيش في الامارات كأنك سائح مش مغترب. يعني هتلاقي الشخص مثلا متغرب وتشوفه كل ويك اند مثلا بره، طلبات اونلاين وكافيهات ومطاعم ومصاريف، وبعدين يقول لك مش عارف اوفر. انا معاك ان الامارات بلد بتفتح النفس يعني على الصرف وكده، والحياه سهله بزياده، وانك تشتري حاجه دي هنا مفيش اسهل من كده، سواء وانت في البيت او بره البيت. يعني الحاجه بتجيلك لحد البيت، يعني الموضوع بدوسه زرار، وبيسهل عليك كمان الدفع. بيشتري اي حاجه من غير ما تدفع حاجه ويقول لك انت هتدفع بعدين واقساط وكده. بس في وقت كده لازم تمسك العقل فيه، يعني حتى لو مرتبك كبير او معاك فلوس لازم تعمل حساب يوم ممكن كل حاجه تتغير فيه حرفيا. اعمل يوم مثلا ترفيهي، مش اسبوعي، يعني مش لازم طول الاسبوع ترفيهي، ممكن يوم او يومين بالكتير قوي في الاسبوع تجيب حاجه مثلا من بره او حاجه، او تشتري حاجه مثلا مره مرتين في الشهر. واول ما القبض ينزل لازم تعمل الادخار الجزء الاول على جنب، وحدد مصاريفك الشهريه الثابته يعني اللي انت بتصرفها كل شهر، ولو اتبقى حاجه بعد كده ممكن تصرفهم في خلال الشهر. بكده انت تقدر تعمل فلوس على جنب. ما يجيش مثلا انت كل شهر انت ينزل لك الراتب تصرف اللي تصرفه سواء حاجه مفيده او مش مفيده، ولو اتبقى هتدخر منه مثلا. لو ما يتبقاش حاجه ما تدخرش، لا، لازم اول حاجه تفكر فيها اول ما المرتب ينزل لازم على الاقل 25% او 30% كمان من المرتب تحطهم على جنب ادخار، وتشوف مصاريفك الثابته ايه بتاعت كل شهر بتصرفها، والباقي انت ممكن تصرفه. غير كده انت مش هتعرف تحوش اي حاجه للزمن. يعني ثالث خطأ معانا هو عدم مقارنه الاسعار قبل ما تشتري. يعني في الامارات في عروض وخصومات كل يوم، وهي في نفس الوقت اغلى بلد في العالم لو صرفت او اشتريت حاجه غلط. فانت لازم لو عايز تشتري حاجه لازم تشوف الاسعار دي في كذا مكان، ممكن تشوف في كارفور او اللولو او امازون او نون، هتلاقي فرق السعر مثلا يوصل ل 40%. انا عن نفسي في مره في شوز عجبني اونلاين او في بيج يعني تقريبا، فقلت حلو وجميل وسعره مناسب، فجبته اونلاين وجالي لحد البيت. بعد اسبوع تقريبا كنت في مول، دخلت اتفرج في مكان لقيت نفس الشوز اللي انا اشتريته والله بجد ارخص تقريبا، داخل على النص السعر. انا اتصدمت بجد، حسيت ان انا اتسرعت، وهو نفس الشوز على فكره ما كانش مستاهل السربعه اللي انا اشتريت بيها يعني كده. فلازم تشوف في كذا مكان هل ده رينج الاسعار ولا في مكان ارخص، هتوفر كتير قوي في الموضوع ده. اسمع مني يعني. رابع خطأ معانا وهو انك تمشي من غير خطه ماليه واضحه. يعني معظم المغتربين هنا شغال بياخد الراتب بيصرف وخلاص، مفيش هدف، مفيش ميزانيه، مفيش مبلغ ادخار ثابت، ولو حصل اي ظرف طارئ بينزنق بقى ويدور على حد يستلف منه. ابدا بسيط، يعني ما تفتحش صدرك قوي. في الخليج الدنيا مش مضمونه هنا زي ما انت شفتها في البدايه كده وردي والحياه جميله والكلام ده. ممكن في اي وقت الدنيا تتقلب ضلمه مع اي حد على فكره. يعني حاول زي ما انا قلت تخصص 20 ل 25% من دخلك في الادخار اول ما تقبض مرتبك، والباقي بقى اصرفه على مصاريفك الشهريه زي الكهرباء، الايجارات، المواصلات، اكلك وشربك ومصاريفك الطارئه، كل ده تمام. ولو اتبقى حاجه منها ما تقرص على نفسك، يعني عادي ممكن تخرج وتغير جو تشتري حاجه نفسك فيها، بس في المعقول برضو. يعني انت تقدر تحدد ميزانيتك كويس. اهم حاجه ما تخرجش من الشهر وانت مش شايل حاجه على جنب، لازم على الاقل حاجه بسيطه تشيلها على جنب، برضو هيفرق معاك كتير قوي. خامس خطأ معانا وهو الدين او السلف او القروض
وده كارثه بكل المقاييس. ده اللي بيبتدي فيه هنا في الخليج ببساطه. انت بتكتب نهايه حلمك بايدك. في البدايه بتلاقي الموضوع سهل انك تطلع كريدت كارد او تاخد قرض. المواضيع دي هنا من اسهل ما يمكن، بيسهل لك الاجراءات بشكل غريب والشروط بتبقى بسيطه جدا. لكن بعد ما تتداين بقى الموضوع بيتحول لكابوس حرفيا. طبعا غير موضوع الحلال والحرام وكده، انت بيبقى تفكيرك كله وعقلك كله مشغول انك ازاي تسدد كل شهر اقساط القرض ده او الفوائد او الكريدت كارد اللي انت اخدتها بسهوله في الاول. ودي انت مش هتلاحق عليهم بقى على الراتب. انت كل راتب بينزل كل شهر بيتخصم مثلا نص الراتب او تلت الراتب بالفوائد بالاقساط بتاعت الكريدت كارد او الحاجه اللي انت خدتها بالدين. انت كل تفكيرك ان انت ازاي اول حاجه تدفع الدين ده او الاقساط ده كل شهر. وطبعا الموضوع بيتراكم عليك والدنيا بتضيق عليك قوي في المرتب، لان المرتب يعني خلينا واضحه مش بيبقى كبير قوي ومش دايما برضو بيبقى صغير قوي عشان انت تاخد كريدت كارد. يعني على الاقل 3 4 5000 درهم عشان يوافق على موضوع الكريدت كارد ده يعني. فانت كل تفكيرك كل شهر انت ازاي تصرف او تدفع الاقساط دي علشان ما يخشش بقى في قضيه وتعميم والكلام ده كله. ففي الاخر تحس ان انت اتدينت على حاجه تافهه جدا وكنت ممكن تستغنى عنها على فكره، لكن انت بتفوق متاخر قوي. تخيل بتبقى جاي كده وكلك طموح وامال انك تكبر وتنجح وتمسك قرش، وينتهي بيك الفكر انك بتتعثر مثلا في السداد في شهر في شهرين، فتلاقي شهر جر شهر وبعدين تخش في قضايا وتعميم وابعاد وممكن سجن كمان. فليه كل ده؟ امشي على جنب الحيط يعني وامشي على قدك وابعد عن الحاجات اللي تاخرك عن حلمك والهدف اللي انت جاي علشان. طول ما انت في حاجه انت مش محتاجها، مش محتاج ان انت تستلف، مش محتاج ان انت تاخد قرض، مش محتاج ان انت تعمل كريدت كارد على حاجه وتدفع عليها فوائد سواء بقى حلال او حرام. دي مش قصتي، بس قصتي ان انت بتشيل على نفسك هموم وحمل انت في غنى عنه. الخطأ السادس اللي انا هتكلم عليه هو الشغل بدون تطوير. يعني لو انت جاي وفاكر ان انت لو لقيت شغل في الامارات وانك خلاص عملت اقامه وبقيت مقيم في الامارات وامورك استقرت يبقى انت كده خلاص وصلت وعملت اللي عليك. لا، انا عايز اقول لك ان انت كده البدايه، انت لسه ما ابتديتش، انت لسه هتبتدي. مشوارك لسه بيبتدي هنا طويل. بص، انت في بلد فيها فرصه ان انت تترقى كل 6 شهور بس بشرط ان انت تطور نفسك. لو انت قعدت في نفس المكان 3 سنين هتلاقي نفسك اصغر منك داخلين عليك وفوقيك كمان وبياخدوا بوزيشن اعلى منك، ومش بعيد كمان تخسر مكانك لناس اصغر منك لسه جديده. يعني عادي جدا الكلام ده هنا في الامارات، لان في الامارات التطور سريع جدا وانت لازم تبقى سريع انت كمان. كل ما تكتسب مهاره جديده او تستثمر في نفسك ومهارتك انت محافظ على مكانك في الشغل وبتبقى مطلوب في سوق العمل. دايما هنا في الامارات دايما سوق العمل هنا دايما يبص للجديد، دايما يبص اللي عنده مهاره، دايما يبص اللي بيسهل له شغله، اللي هيفيده في الشغل. انت كل اللي عليك ان انت تدرس مهارات جديده، زود خبراتك في مجالك. انا مثلا بقالي اهو 9 سنين في الامارات، انا كل 6 شهور لازم اخد كورس على فكره واتعلم حاجه وانمي مهارات حتى لو مش في مجالي. انا لو ما عملتش كده هخسر مكاني في ثانيه. مش عيب بس دي سنه الحياه. على فكره كورس الاونلاين دلوقتي مفيش اسهل منها. انت مثلا بتاخد كورس وانت في الامارات ولكن الكورس ممكن يكون في مصر عادي، او الأكاديمية اللي انت بتاخد فيها معاها الكورس بتبقى في مصر. مثلا بيبقى مش غالي، بس المحاضرات بتبقى متسجله عندك تقدر ترجع لها في اي وقت مرجع ليك. فصدقني هيفرق معاك موضوع الكورسات ده في شغلك وحياتك. حتى لو عايز تشتغل مثلا جنب شغلك حاجه او تتعلم مهارات تانية، ده بيبقى عن طريق الكورسات الاونلاين قولا واحدا. مش بس يا جماعه الكورسات الاونلاين، انت كمان لازم تحاول وتدور وتوصل للمعلومه وهتلاقي مرتبك بيزيد وانت مش واخد بالك. الخطأ السابع بقى اللي انا عايز اتكلم فيه انك تستنى لاخر لحظه عشان تجدد الاقامه او الرخصه بتاعت العربيه او الحاجات دي. الغرامات هنا والمخالفات هنا يا جماعه بجد مش هزار. في ناس كتير قوي بتخسر كل سنه الاف الدراهم عشان بس بيكسلوا يجددوا اقامتهم او رخصه السياره. انا فاكر من كام سنه كده كان عندي تجديد سياره، يعني كان فاضل تقريبا اسبوع عليها. قلت اجددها بقى لحد ايه، يعني بعد ما انزل مصر مثلا اجازه وارجع هبقى اجددها يعني، عشان كنت مزنوق في فلوس وانا نازل يعني. فلما رجعت من مصر خرجت جبت بس حاجه قريب مثلا من البيت، يعني مش شارع عمومي، يعني هو شارع جانبي، ورجعت لقيت المخالفه جايه لي 1200 درهم بعد يومين عشان مشيت مثلا برخصه منتهيه حتى لو بعديها بيوم. ده طبعا مبلغ يعني انت كنت اولى بيه، فما تكسلش في الاجراءات. هنا سهله يعني، الموضوع كله اونلاين واحنا بنتعلم بس مش لازم تتعلم بفلوس. يعني انا بقول لك على حاجات انا حصلت لي انا شخصيا، فانا مش عايزك انت برضه تخسر فلوس على حاجات انت لسه ما جربتهاش. فانا بقول لك واحد مجرب فعلا كميه المخالفات وخصوصا مخالفات السياره وعدم التجديد والتأخير في التجديد والحاجات دي، أنا دفعت منها
فلوس كتير قوي. فانا عشان كده انا بقول لك لو انت لسه جديد في الموضوع ده ومش عارف ان انت لو اتاخرت في الحاجات دي بيجي لك مخالفات كبيره بجد يا جماعه، هتاثر معاك في كل سنه. هتلاقي مثلا ان انت وفرت، لو انت عملت كل الاجراءات اللي انا بقول لك عليها دي، هتلاقي مثلا وفرت فوق ال 10 15 الف درهم كل سنه، فانت اولى بالكلام ده. فانا بقول لك على مواقف وخبرات سنين هنا في الامارات، ومش عايزك تتغرب وتشتغل وفي الاخر تصرف على مخالفات انت في غنى عنها يعني. فلو وصلت لحد هنا يبقى انت فعلا مهتم ازاي تعيش حياه وسطيه في الغربه من غير ما تقفل على نفسك بزياده وتكتئب، ولا انك تعيش مثلا من غير خطه واضحه وتندم في الاخر انك ما عملتش حاجه للزمن. انت لو قدرت تتجنب الاخطاء دي هتتفاجئ قد ايه حياتك بجد هتتغير هنا في الامارات. وصدقني الامارات مش بلد صعبه، هي بس عايزه تعيشها بذكاء، مش بلد الصرف على الفاضي يعني. فلو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك واشتراك في القناه، واشوفك الفيديو الجاي. سلام عليكم.